عدمنا خيلنا إن لم تروها، تثير النقع موعدها كداء، يبارين الأسنة مصغيات، على أكتافها الأسل الظماء، تظل جيادنا متمطرات، تلطمهن بالخمر النساء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا، وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم، يعز الله فيه من يشاء. وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها اللقاء، لنا في كل يوم من معد، قتال أو سباب أو هجاء، فنحكم بالقوافي منهجانا، ونضرب حين تختلط الدماء. وقال الله قد أرسلت عبدا، يقول الحق إن نفع البلاء، شهدت به وقومي صدقوه، فقلتم ما نجيب وما نشاء، وجبريل أمين الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء. ألا أبلغ أبا سفيان عني، فأنت مجوف نخب هواء، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. أتهجوه ولست له بكفء، فشركما لخيركما الفداء، هجوت مباركا برا حنيفا، أمين الله شيمته الوفاء، فمن يهجو رسول الله منكم، ويمدحه وينصره سواء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء، فإما تثقفن بنو لؤي جذيمة إن قتلهم شفاء، أولئك معشر نصروا علينا، ففي أظفارنا منهم دماء، وحلف الحارث بن أبي ضرار، وحلف قريظة منا براء، لساني صارم لا عيب فيه، وبحري لا تكدره الدلاء.